مرحبا guys، كيفكن؟ اليوم رح اعملكن جولة بهذا المكان الجديد اللي انضاف، هو محل make up او يعني محل مكياج. لازم نستناها تحمل بقى. هيك صراحة أنا بتوقع إنه يكون كتير حلو، أنا حتى لسه ما شفته، رح نشوفه هلا مع بعضنا. okay بس رح أشيل ال baby اللي هون. مبدئيا يعني المكان كتير حلو وبتقدروا تدخلوا من هون وتطلعوا، يعني هذا هو بابه. تمام خلينا نرجع ندخل. من وين رح نبدأ؟ أظن خلينا نبدأ من هذا الطرف. الصراحة المحل حلو قبل ما أعمل جولة فيه يعني. تمام، أول شي بدي هون هي اللي بتحاسب يعني المحاسبة، وهون في مثل تناتي، ما بعرف أظن إنه تناتي إيه، أظن بتحطوا فيهم ال make up. وهون هدول ما بعرف شو هونيك، ما بعرف هدول بنضغطوا، ما بضغط عليهم وما بصير شي. okay هدول كريمات أو كريم يعني، وهذا عطر، wow شكله حلو. هون شكل ال make up أظن إنه رح يكون غير عن العادة. أنا ما بوقف حكي يعني لأنه بدي هيك يعني أحكي، ما بدي الفيديو يضل فاضي. وهون في هاي اللي بنحطها يعني على عيوننا ظل. بس قبل ما نكمل الفيديو لا تنسوا تحطوا اشتراك مشان نوصل 1000 مشترك بسرعة. تمام هلا هون هذا الخدود أظن، تعالوا نجرب يلا. okay طلع على الخدود. هون بتحسوا يعني إنه ال make up أو المكياج هيك إله لمعة مو مثل العادي الصراحة، هيك أنا حسيت بقى، ما بعرف إذا هو هيك عن جد ولا لا، بس أظن إنه يعني إحساسي صحيح لأنه هو قدامكم. ليش الحمرة ما بتنمسح؟ تمام معلش. وحتى شوفوا هون في حمرة يعني مختلفة عن العادة تماما، هيك هي في منا بالحقيقة طبعا يعني. الصراحة شكل حلو هيك باللعبة يعني. يعني الصراحة حتى المحارم شكلهم حلو، يعني ما في شي مو حلو تقريبا، ولا أظن إنه في يعني، بس تقريبا الأغلبية كلهم حلوين. يعني قصدي إنه ما في غير إنه قليل كتير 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 قليل إنه مو حلوين، يعني كل شي حلو هون. wow الصراحة هذا التحديث كتير عجبني، بس الحمرا ليه ما بتنمسح؟ لسه في كمان شغلات رح أورجيكم إياها. يلا خلينا نستكشف مع بعضنا. شو هذا؟ أظن كريم، تعالوا نشوف. صح طلع كريم، بس يعني ما بعرف إيش كنت بدي أقول. wow هيك لمع وجهي لما حطيته. wow حواجبي جديدين، وأخيرا حواجبي جديدين، لأنه الشخصيات اللي بيكونوا يعني من التليفون هذا اللي عزيق مشان تطالعوا منه، يعني تطالعوا منه الشخصيات اللي ما انتو صممتوهم حتى، ما بتقدروا تغيروا لهم حواجبهم إلا من يعني هيك من هدول الأقلام. يعني في هون حمرات كمان. شو هذا اللي هون؟ تعالوا نشوف مع بعضنا. يا صار شكلي بخوف، ليش هيك؟ ياي صار شكلي بخوف أكتر، أظن كأنه نحن خربنا المحل. ما بدي أخربه يا الله، ما بنحطه يا ربي، خربنا المحل. هلا كل الناس بتكون يعني ما بدها تخرب المحل من كتر ما هو حلو، إلا نحن عم نخربه يعني. ربي ليه ما بترجعوا؟ ها رجعت رجعت، يلا ترجعي الله يوفقك. رجعت. تعال نشوف الحمرات الباقيين. يا رب ينمسح، راح أجرب. طلعت هي كمان بتنطفي المراي. لا يا ربي هذا ما راح، أظن إنه من العدسات الحمر اللي موجودين. بعد شوي راح أشيلهم. كمان إيش هون في؟ تمام ما في شي هون ما شفناه، بس الحمرات راح أجربهم. حلوين الصراحة يعني، بس ما أعرف ليش عاملينهم على شكل قلب. أظن كمان إنه هدول كريمات. يعني الباب حتى هذا حلو، كل شي حلو. هذا كان المحل، اكتبوا لي بالتعليقات إذا عجبكم ولا لا. وبس هيك كان فيديو، يا رب يكون عجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك مشان نوصل 1000 مشترك بسرعة. وبس bye. okay أنا آسفة لأنه قلت لكم راح أنهي المقطع، بس أنا ما راح أنهيه هلا. راح أورجيكم شغلة مفاجأة، 1 2 3. شفتوا؟ راح ينضاف مركز شرطة هون، ويا رب ينضاف مشفى، لأنه يعني الصراحة المشفى هداك حسيته صغير ما بنقدر ننام فيه، يعني كبار ما فيه غرفة لإلهم. وكتير كتير كتير شكرا على ال600 مشترك، بتشكركم كتير، وكمان شكرا على دعمكم المستمر، بحبكم كتير كتير. وأي شخص كمان مبين عندي إنه هو مشترك بقناتي رح أشترك بقناته إن شاء الله. وكمان كل ما بصير تحديثات إن شاء الله رح أنزلكم فيديو وأرجيكم التحديثات، أعملكم جولة في التحديث. أنا ما كنت يعني أعمل تحديثات إنه يعني جولة في التحديثات، أو يعني بالأحرى يعني إنه أورجيكم التحديثات الجداد. وكمان إن شاء الله رح أورجيكم يعني شوية أسرار من الأسرار تبعات الأماكن. أنا الصراحة ما بقدر أعملهم كلهم، بس ممكن أعمل بكم فيديو يعني إنه أورجيكم كل الأسرار. بس صراحة يعني هاد الشي شوي صعب علي إنه أورجيكم كل الأسرار. وبس هيك كان الفيديو، يا رب يكون عجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك. bye.